السلام عليكم. معكم سونيا ديزاينر. اليوم جبت لكم فيديو جديد ودرس جديد. الدرس ديال اليوم غيكون غادي يكون عبارة عن فون و كونتور. غادي نهضروا على الفون والكونتور. شنو هو الفون وشنو هو الكونتور؟ كيف كتشوفوا معايا انا رسمت خديت هذا الشكل. كيف كتشوفوا معايا هذا هو الفون وهذا اللي بالصفر هو الكونتور. بصح هادشي باش نزيد نشرح لكم اكثر غناخذوا شي فورم هنا ريكتانجل. فوالا كيف كتشوفوا معايا هاد الريكتانجل هنا، هذا اللي باللون الاخضر هو الفون، واللي كتشوفوا معايا هو الفون. يمكن لكم تشونجيو لا كولور من هنايا ويمكن لكم تشونجيو من هنايا، يعني عندكم جوج طرق. عندكم هنايا تقدروا ترجعوا في الوجه اي كولور بغيتو، وملي كنجيو تاني هنايا كنديروا دوبل كليك كيطلع لينا هاد سيليكسيون دو كولور، وكتختار لا كولور اللي بغيتي. ولا بغيتي هنايا تحدد لي كولور بالسيون ماجونطا والجون ونوار، هادو من بعد ان شاء الله غادي نشرحو لكم في درس واحد اخر، يعني تحديد ديال الالوان. هذاك غادي نديرو في فيديو واحد اخر ان شاء الله باش تفهموا اكثر. يعني هنا كيف كتعير بلا سوري كتبقاو تحركوا تحددوا اللون اللي بغيتو، كديروا اوكي وكيتشونجا. انا ما بانش نعاود نختار شي كولور. ولا عندكم حتى هاد نشوفوا هاد السهم، فوالا هنايا بحال هكايا ولا بحال كتبقاو تطلعوا تهبطوا بهاد السهم كديروا اوكي وكيعطيكم اللون ديال الفون. فوالا هذه هي الطريقه. عندكم جوج طرق، اما هنايا كتجبدوا لي فون ولا هنايا كديروا دوبل كليك وكيطلع لكم سيليكسيون دو كولور وكتحددوا لا كولور اللي بغيتو نتوما. فوالا هذا بالنسبه للفون. بالنسبه للكونتور كيف كتشوفوا عندي هنايا عندنا الكونتور نفس الطريقه. كتجيو هنايا وكتاخذوا اللون اللي بغيتو. ناخذ شي كولور مفتوح باش يبان. فوالا مثلا هذا كتبدلوا الكونتور ديالو. وثاني نفس الطريقه، اما كتجيو ثاني هنايا كتكليكيو على الكونتور. دائما ملي كتبغيو تكليكيو على الفون ولا الكونتور كيجي هذاك الكونتور فوق الفون، ولا مثلا كليكيت على الفون كيجي الفون فوق الكونتور. دونك غنديرو دوبل كليك غيعطينا ثاني سيليكسيون دو كولور بلا سوري. كنجي غير بلا سوري ولا كتكليكي على هذا السهم، ولا كتجي هنا كتحدد الالوان. يعني كيكون بحال مثلا الكولور، كاين الكولور كيكون عندهم البورسونتاج ديال السيون، بورسونتاج ديال ماجونطا وديال السيون وديال الجون وديال النوار. هادو من بعد ان شاء الله غادي نشرح لكم ان شاء الله كيف قلت لكم في درس فيديو اخر. فوالا يعني كتجيو هنايا وتحددوا اللون من هنايا ولا من هنا اللي بغيتو وكديروا اوكي وكيعطيكم اللون ديال الكونتور. فوالا بالنسبه للكونتور كيف قلت لكم داك النهار كيفاش كتزيدوا بغيتو تزيدوا في ليبيسور ديالو. عندكم هنايا اما كتكليكيو على هذه ولا كتجبدوها من هنايا فونيتر كونتور وكتجبد لكم هاي ديال الكونتور وكتحددوا هنايا اللي بغيتو العدد اللي بغيتو. كديروا 2 سنتيم شوف شحال زدت فيها بزاف. دونك خليها 0.4. المهم على حسب نتوما شنو بغيتو كيفاش كتشوفوا ديك لا فورم. والكونتور كتبقاو تحكموا فيه. غنشرح لكم الكونتور حتى هويا من بعد نكملوا الدرس الشرح ديالنا. غادي ندوزو لايطاب اخرى. هنا عندنا اللون الداخلي والاطار اللي هو كنقولوا ليه الفون اي كونتور. كيف كتشوفوا عندي هنايا هذا الشكل فيه الفون وفيه الكونتور. انا نقرب لكم. كيف كتشوفوا عندي هنايا عندنا بهاد لا كولور هذا غوز فون وهذا كونتور. هنا عندنا غير الفون. كيف كتشوفوا معايا عندي غير الفون بلا كونتور. كتشوفوا حتى هنا ملي كتلاحظوا هنايا الكونتور دايرين عليه هذيك العلامه بحال هكايا داك الخط الاحمر، زعما راه ما كاينش الكونتور. هنا اون فوا كنسيليكسيوني كيطلع ليا هنايا راه كاين الكونتور وكاين الفون. هنا ملي سيليكسيونيت على الفون يعني راه ما كاينش الكونتور وكاين الفون، وحتى هنا كيطلع
لانه راه مكاينش الكونتور. وهنا لا سيليكسيوني على الكونتور، يعني ما عندناش الفون وعندنا الكونتور. وهنا ثاني نفس الطريقه، ما عندناش الفون وعندنا غير الكونتور. فوالا هذا بالنسبه للفون والكونتور، يعني حتى هنا مفهوم. ندوزو لايطاب اخرى. ايطاب اخرى بالنسبه لهنايا عندنا الفون. هنا غنهضروا غير على الفون. هنا عندنا كولور اوني، يعني عندنا غير اون سول كولور. بحال مثلا هنا، بحال هنايا عندنا كيف كتشوفوا عندنا غير لون واحد. بالنسبه لهنايا عندنا الديغرادي، اون فوا كتسيليكسيون هنا عندنا الديغرادي، يعني عندنا 4 ديال لي كولور ولا 5 ولا 6، كيكونوا عندك بزاف ديال هذا بزاف ديال لي كولور، كيتسمى الديغرادي. بالنسبه لهذا الفون، هذا سي ان موديل، يعني كيكون بحال مثلا شي موتيف ولا شي حاجه كيتسمى موديل ديال مثلا شي حاجه بغيتي تصايبها كنسميوه موديل. الوغ ندوزو لايطاب اخرى. هنا كيف كتشوفوا معايا، هنا خط متصل كيف كتشوفوا معايا، هنايا عندنا خط متقطع، وهنا خط يعني ديغرادي، وهنا هادو لي فلاش، هادو بالنسبه لي كونتور، هادو كاملين كيف كتشوفوا معايا لي كونتور. فوالا دابا غادي نشوفوا الكونتور. كيف قلت لكم ملي كتجبدوا الكونتور عندكم بهاد الطريقه، كتجبدوه من هنايا، ولا بغيتو تبغيو تخدموا كتمشيو للفونيتر. غنشرح لكم الكونتور شنو هو. كونتور غادي نجبدوها فونيتر، كونتور. فوالا كيف كتشوفوا معايا الكونتور، غادي نشرحوا الكونتور كيفاش المهم كيفاش ديروا لي بوين، كيفاش غنشرحوا كل حاجه بوحدها. هنايا كيف كتشوفوا معايا هنايا هاد انا غندير واحد الخط، واحد اللالين قاعد نقرب لكم باش يبان لكم اكثر. هنايا شرحت لكم كيفاش كتزيدوا في ليبيسور ديالو، تبقاو تحكموا فيه. نخلي 0.3 باش يبان لينا. كنجيو هنايا هي اوتوماتيكمون راه ديجا هنايا كاري كيف كتشوفوا معايا هنايا، يعني هنا كاري داخلي كيف كتشوفوا معايا هنايا. نشرح لكم. ملي كتسيليكسيوني على هادي كتعطيك اغوندي، ملي كتسيليكسيوني على هادي كتجيك كيعطيك هذاك كاري خارجي، وهادي كيعطي داك كاري كيجي هكا داخل شويه. هنا ما غتبانش اكثر ملي غادي ندير مربع، غادي تبان اكثر. كيف كتشوفوا معايا، الى كتشوفوا معايا هاد الريكتانغل ملي كنسيليكسيوني على هاد، فوالا كتشوفوا معايا هنا ولا اغوندي من الجناب. سيليكسيوني على هادي، هانتوما كتشوفوا هنا الفرق كيفاش كيولي هنايا من الجناب. ردوا البال للجناب، فوالا شتي كيفاش كيتشونجا، كيجي اغوندي ولا كيجي هكا مربع ولا كيجي هكايا على شكل بحال هذا الشكل، ولا كيجي بحال هكا ولا كيجي هكا ولا كيجي بحال هكايا. هادو من الاشكال اللي كيعطيك بحال هكايا، يعني الاشكال الهندسيه ديال لي فورم. يعني اي فورم عطيتيها يعني كتحكم هنايا، كتجي هنايا كتحكم فيها. يعني عاطيني كل حاجه كيفاش بغيتيها، اغوندي من الجناب، بغيتيها مربعه، بغيتيها على هاد الشكل كيما بغيتيها. الوغ دابا غندوزو لي بوين. غناخدو هاد الخط، غنكليكيو ضروري تكليكيو على بوانتيلي. فوالا انا شنو غنديرو، انا مثلا هادوك لي بوين اللي كيكونوا مثلا في شي طابلو، وكتدير دوك لي بوين باش كتكتب فيهم. يعني ضروري كيكونوا واحد لي بوين معروفين، كيكونوا حتى في بلوك نوت ولا كيكونوا في
في شي طابلو بحال هكايا كتبغي تكتب نتايا يعني دوك النقاط كيبينو انك هذيك البلاصه اللي غتكتب فيها. دونك غنديرو 0 0 3 فوالا. كانوا زايدين بزاف كتعطيهم بحال هكا مثلا 0 2. هنايا كيف قلت لكم قبيله، يعني بغيتو دوك لي بوين كيجيو بحال هكايا يجيو بحال هكايا نقص منهم. فوالا بغيتيهم هنا كتبقى تحكم، بغيتي دير 003 ليسباس 005 003 005 يعني داكشي من الاول عطيتي. تقدر تعطيه مختلف ماشي مشكل، ولكن غيجيكم بحال مخربقين، يعني ما مقادينش في ليسباس وما مقادينش، يعني خصو يبقى نفس ليسباس اللي هنا واللي هنا اللي هو 005 اللي خليت، وبالنسبه لهاد لي بوين 003. بحال دابا انا لي بوين هادو انا قربتهم باش يبانو ليكم. بغيتوهم هكا على شكل كاري ولا بغيتوهم هكا دايرين، هما غالبا كيكونوا هكايا على شكل كاري. انا غندير واحد 003 نقصو منهم شويه 003 003 فوالا كيجيو بحال هكايا. يعني هادو غالبا بحال هكا كتخدم بهم، يعني هادو هما اللي كيجيو بحال هكا، يعني هاد دوك السطور اللي باش كتكتب كيجيو بحال هكا ديك النقاط، تقدر تكوبي يعني تجي هنا دير كونترول دي فوالا كونترول دي كيجيو بحال هكا، يعني كيجيو بحال هاد الخطوط بحال هكا متقطعين صافي. هي فاش ملي كديرهم في لامبريسيون غتجي هنا وتكتب دير التكست هنا ديالك صافي. هادشي اللي كاين بالنسبه لي بوين اللي شفتو معايا. بغيتو تحيدو كتكليكيو على هاد بوانتيلي كيرجع لكم الخط ديالكم كما عطيتوه في الاول. غندوزو لواحد القضيه اخرى اللي هي لي فلاش. هنا عندنا انواع ديال لي فلاش كيف كتشوفوا معايا. عندنا هاد النوع ديال لي فلاش كتزيد حتى في الكونتور باش يبان لك هذاك لي فلاش. عندنا هاد النوع ديال لي فلاش، عندنا هذا، عندنا هاد الشكل، عندنا هاد الشكل، عندنا هاد الشكل، عندنا هاد الشكل. يعني عندنا بزاف ديال الاشكال. هادو غالبا كتخدم بهم بحال لي كارت فيزيت ملي تيعطيك يعني داك البلون ديال الطريق فاش ملي كتبغي تعرف فين كاين مثلا دونتيست ولا باغ اكزومبل فين كاين محل ولا فين كاين هذاك الشخص. يعني كدير هاد العلامه هي اللي كتبين لك بانه راه هاد المحل كاين، يعني كتخدم بها حتى هي في الكونسيبسيون. هاد لي فلاش تا هما كينفعو بزاف في الخدمه. كاين هاد الجهه هنا كاين الصون، وكاينه الجهه الاخرى حتى هي نفس الطريقه. ايوا تعطيني من هنا تقدر دير هكا، تقدر دير هاد الفلاش، تقدر دير هاد الفلاش، تقدر دير هاد الفلاش. المهم هادو راه غالبا كنخدمو بهم حتى في لي كونسيبسيون كتخدم بهم، كيجيو زوينين في الخدمه ديالهم. هنا عندنا رجعوها رجعوها بعدا هذا الصون. هنا عندنا لي بروفايل، تقدر دير هاد الفورم بحال هكايا نزيدو في سميتو باش تبان لينا كونتور. تقدر دير هاد الفورم، تقدر دير هاد الفورم، تقدر دير هاد الفورم بحال هكا، هاد الفورم، هاد الفورم فوالا. وعندك هنا كيف قلت لكم دائما كتحكموا في ليبيسيور ديالو، تزيدو تنقصو اللي بغيتو. فوالا هذا هو الكونتور ديالو كيف كتشوفوا معايا. يعني شفنا كيفاش بالنسبه للريكتونغل بغيتيه بحال هكا، بغيتيه هكايا مربع، بغيتيه اروندي من الجناب، بغيتيه المهم انت كيبقى الاختيار ديالك كيفاش بغيتيه يكون عندك بداك الريكتونغل. وشفنا لي بوين، شفنا لي فلاش، شفنا هاد لي فورم. هادو لي فورم يعني تا هما كنخدمو بهم. فوالا هادشي اللي كاين في الدرس ديال اليوم. شفتو معايا الفون وشفتو معايا الكونتور. يعني عقلوا كيفاش ملي جبت بحال مثلا انا حيدتها. عندكم جوج طرق، يعني اما تكليكيو على هادي وتجبدو الكونتور، ولا ديرو فوناتر
حيت هنا الا كليكيتي عليها الفو كتكليكي هنا كتحيد، يعني من الاحسن انك تخدموا بها كتجبدوها من هنايا من الفوناتر، ديروا الفوناتر وكتكليكيو على الكونتور اوتوماتيكمون كتجبد لكم هنايا وكتبقاو تخدموا بها الاشكال الهندسيه وكتبقاو يعني الكونتور حتى هو عنده دور مهم بزاف في الخدمه. يعني فدوك لي بوين كيف وريتكم مهمين بزاف هادوك لي بوين، يعني راه ضروري كتخدم بهم. انا غالبا كنخدم بهم بزاف يعني في التكست، يعني في شي كونسيبسيون ضروري كتخدم هادوك لي بوين ولي فلاش حتى هما كنخدم بهم. فوالا هذا هو الدرس ديال اليوم. سالعة وكنتمنى يعجبكم لا فيديو، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الدرس ديال الفون اي كونتور. ولا عنده شي تساؤل يخليه لي في الكومونتير. متنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم وتبارطاجيو، هكا كتزيدوا تدعموني اكثر وكتزيدوا تشجعوني اكثر. وانا راه دايره كل ما في جهدي باش نعطيكم الدروس، يعني كنبسط لكم بزاف بزاف بزاف، كنعطيكم شي حاجه بسيطه. هادشي اللي كنشرح لكم راه يعني غير بالنسبه للناس المبتدئين، لان راه مازال ما دخلناش في كيف كنقولوا في المعرض بزاف د الحوايج. يعني كل مره انا كنحاول نعطيكم الحوايج اللي كنخدموا بهم بزاف. يعني انا كنحاول نعطيكم الحوايج اللي كنخدموا بهم بزاف، يعني باش نختصر عليكم. يعني اللوجيسيال هو راه فيه بزاف د الحوايج، يعني كيف قلت لكم راه بحر هو ما كيساليش، يعني فيه بزاف د الحوايج غتستافدوا منها ان شاء الله. عليكم نتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر وتبقوا على خير. يلا الله يعاونكم.